السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم عندي في الدرس الجديد وفيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدم معكم نص طوق، يعني نوريكم كيفاش تفتحوا نص طوق بطريقة سهلة ومبسطه ان شاء الله. اذا مرحبا بكم، بقاو معايا حتى تكملوا الفيديو ان شاء الله باش تفهموا الطريقة. اذا بسم الله نبداو. هنايا بديت بجوج غرز، هبطهم هكا جهة الهبطه، هنا جهة نص طوق ها هو. دابا غادي نبداو، غادي نقلبوا البياسه ديالنا. بحال هكا، ها هي، هذه هي جهة نص طوق. غادي نجيو غادي نرجعو هذه لهاد الجهة، نشدو هنا بالفنيت باش يجينا مقد. ديما بداو بهاد الهبطه باش تشد لكم العبار. دابا غادي نرجعوا هاد الجهة بحال هكا ونشدوها بالخياطه، غنبلوها بحال هكا وغنرجعوا هاد الجهة حتى هي نفس الشيء، وغنشدوها حتى هي بالتنبيله. وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش. اذا البنات كما كتشوفوا هاني نبلت الثوب ديالي وقلبته، ها هو. دابا غادي نجي نخدم. بسم الله، كنضربو هكا في الثوب، نبغى نهز الغراز. بسم الله، هاني هزيت هاد جوج غراز، غنضرب في الثوب وغادي نرجع فيهم وغنزيد غرزه. ها هي كنزيدها هنايا حدا الثوب. دابا غادي يوليو عندي 3، ها هما. نعاود نضربو في الثوب، نهز غرزه حدا الثوب. ديما هاد غرزه الزيادة ما نساوهاش. انا غنخدم الحصيرة عادية، يعني نتوما غادي تخدموا هكا ديال بحال الكوزه اللي فيها عوينات. غادي تبداو تحلوا عوينات من لهنا، من هاد البلاصة، يعني فوا ديروا 3 كتهزوا غرزه، كنقزوا وحده، كتهزوا الثالثة. هاد الطريقة البنات كتجي ساهله بزاف، كتخدمي حتى تخدمي الغرز اللي بغيتي. انا دابا غندير 24 غرزه، انتما غادي توصلوا للقد اللي بغيتو. غادي ديروا 20 غرزه، غادي ديروا 30، غادي تخدموا حتى توصلوا العدد اللي بغيتو ديال الغرز، عاد قطعوا الثوب. الا جيتو قطعتوا الثوب في الاول ممكن يشيط لكم او ممكن يخصكم وغتوقعوا في مشكل. هذه الطريقة آمنة، كتخدمي. حتى توصلي العدد اللي بغيتي وغتقطعي وغيجيك النص طوق ديالك مقاد. اذا بلا ما نطول عليكم البنات غادي نخدم عادي كما كتشوفوا. كنزيدوا الغراز ديالنا هكا في الجنب وكنخدموا عادي حتى نوصل 24 غرزه، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الطريقة كيفاش غادي نقطعوا الثوب. اذا هانا رجعت معكم البنات كما كتشوفوا، هاني وصلت هنايا 24 غرزه. دابا غادي نحلو هاد الخياطة ونقطعوا الثوب ديالنا. اذا كما كتشوفوا يا البنات نقلبوا هكا باش يبان لكم. كنشدو الثوب ديالنا من هنا، ها هو كنقطعوه بحال هكا، غير ردوا البال نقطعوه بحال هكا. ها هو كنجيو عاوتاني الجهة الاخرى نفس الشيء. تقطعوا بحال هكا البنات حتى توصلوا هاد الغرزه صافي. دابا غادي نجيو نثبتو الثوب ديالنا، غادي نثبتو الثوب ديالنا بحال هكا. غنجيو لهنا وغادي نبلو بحال هذا الشكل، غادي نرجعو بحال هكا ونبلو فيه نفس العبار، العبار اللي نبلناه هنايا غادي نمشيو به حتى الكل ديالنا هكا، حتى الكل ديال الجلابه. ونفس الشيء بالنسبة لهنايا. دابا غادي نبلو وغادي نرجع معكم. اذا كما كتشوفوا هنا البنات هذه نبلت نص طوق ديالي. دابا غادي نخدم هادي نكمل هاد الغرز بحال هكا، نهز هادي ما ننساهاش. دابا غادي نجي غادي نضرب هنا وغادي نزير بحال هكا باش تجيني هاد المثلثة هنايا تكون عنده ديك القنيت. ونخدم عادي، نعمر الغرز ديالي عادي. هنا البنات كنكبروا هاد الغرزه شوية باش نشدو الثوب، تكون عندنا هاد القنيت. صافي من بعد كنضربوا الغرز ديالنا حدا بعضياتهم باش ما يجيناش النص ديالنا مكمش. هنايا علاش كنكبروا الغرزه؟ حيت الغرزه اللي جات من هنا بوحدها وهذه كتجر لينا الثوب باش يجي بحال هكا، حيت الا ضربناها هنايا كيجينا هذا كيجي مقوس، ما كيجيش هكا مقنت. صافي البنات، اذا هكا غادي نسالي الصندوق ديالي كامل. اذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم البنات، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوناش ب les likes ديالكم والتعليق وال partage، واشتركوا في القناة اللي مازال ما اشتركتش. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.